حس اللي راه دايرة ياهو ياهو chalumeau ياهو ياهو. شو شاطمو قداه شوف. نطلعو نفطرو. الهندي الهندي هو قربوا شوية الهندي. السلام عليكم. كيف لاباس؟ الحمد لله. شحال على الحبة؟ 2500. عطيني حبه بعدين جبدوا للضل. ياهو حمالي راه ولا؟ حمالي راه؟ اوه بسم الله وقته. بسم الله. مازال يزيد. لا لا اليوم غدوه دايرين الحمى. عثمان مازال ما يدخلوا. لا عثمان شهر جاي صاحبي. نص juillet نص اوت. زيدني واحدة زيدني. تفضل عمي. حفظك الراجل. يا ربي يعاونك. عاد. الراعي الرسمي تاع الصيف. شحال ضرب زوج حبات، ما تضربش 4 ولا 5 غير يبلوكيك راك فاهم، تتبلوك راك فاهم. كلكو. اولي دي زاد. غادي نفطرو قبل. نفطرو خويا ومن بعد في خاطرنا ونطلعو على العقيد. غادي نفطر غير هنا في ال centre-ville. راها تالفه. كاين واحد ال restaurant كنت باين نفطر فيه الخطرة اللي فاتت، بصح غادي نعاود نولي حتى البوفال تاع la saumon بزاف عليا. معليش خلوه المرة الجاية، راه على اسماء كيسموه، نخلوها la prochaine fois ان شاء الله، خلوها المرة الجاية ولا غدوه بالك نعاود نولي ولا ما حسيناش راك فاهم. دروك راني vacances راه بي ouvert ما تحسيليش. Il est là, il est pas là. Ok. طلعوا نفطرو. راه تلفة مازال ما كاين le mexicain تاني كان تاع centre-ville، كاين الاخر اللي مدارين يكون عندهم traditionnel، mais راه الحمان ماشي ال moment تاع بركوكس وتاع طعام، فهمت؟ الطقس هذا الا غير يضرب غير حاجة خفيفة، فهمت؟ نضربو فيها une pizza ولا عفسه، المهم عفسه خفيفة، ولا نطلعو كومبيطه، درك نهودو الكومبيطه نضربو وحده sicilienne. شنو قلتو عليها؟ c'est mieux ياك نهود الكومبيطه، ماشي خلي نهود الكومبيطه، غير كومبيطه خويا. ويا غير اللي كاتبه لنا الله عز وجل، حنا des fois نقعدو نقولوها نروح منا نروح منا نفطر هنا، غير اللي كاتبه لنا الله عز وجل والله. les DZ رانا في قنبيطه. Quand même هنا شوية برد الحال، parce que انا قريب les falaises، شوية برود شوية هبوب. خاصني الليم ثاني شوية تاع ليم، هذا هو تفكرت شوية تاع الليم. كاين ال sachet عنده شوية تاع ليم. الليمن القارص. الحالة قلت لكم مكاتب الله. شوف كنا في la Bastille ما شريناش. انا في كومبيطا غادي نشرو اليوم. هيا بورصة صامبا هادي. إيه. قارص مليح قارص. Moyen. انا الليم كاع ما يخطينيش. والله ما يخطيني الليم. حبات 5. نجيب نخلط dessert. الو محمد، الكيوي شحال يديك كيلو؟ صافي هذا ديما المارشي كاجو تاع 30 حبه شحال يجي هكا كيلو؟ ماشي تفهم يا طيب. ادينا الليم. رانا في الحي تاع حسني الله يرحمه ويوسع عليه، مصطفى هيمون كذلك. La plupart تاع les sketchs اللي كانوا يتورنوهم في التسعينات c'était في قنبيطه. حازم الله يرحمه ويوسع عليه، عمي حازم. إيه الدنيا كان والو، لا والو خو، il est là il est pas là. La Golf 89 تاع la belle époque. عروسه. شكون اللي عنده جولف في التسعينات؟ Quartier قنبيطه. كريم او الخوف تاع المغني، بعد نجيبه هنا يشري الخوف المغني هيدس في دراهمه. او الخوف تاع طاح شي يزعق والله العظيم، الله لا يزعق المغني. يبغي يدس الدراهم قال عم هو يكنز. خويا قال عم هو يكنز. مغني قلت له ما تعياش من الخدمة، الله ها منو هكذا ها من هكذا. قال عم هو يلغى كما قال، هو يلغي. قال عم هو يلغي مغني والله. اخويا حي راه calme، قنبيطه راه calme خويا. ها منا كاع بنيان جديد مضاري دف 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 دف. هي راها calme، الكمبيوتر راها calme. ايه كمبيوتر بلا ولادها، بلا حسني، بلا كيسموه، بلا كمبيوتر بلا حسني ما درنا والو. الافارقة les Africains فيش عاد ما شفتهمش ولا ساكين. هذه الا قدرهم هما ثاني كيما قال لك حوسو كاش ما ياكلوا الخبز، وراهم ياكلوا الخبز في l'Algérie، ياكلوا الخبز خويا في l'Algérie، ياكلوا الخبز. هنا قربنا للمكان وين قتلوا حسني الله يرحمه ويوسع عليه. ها هو هنا راهم دايرين بلاكه، ويسكن منا غير منا هو من الدورة. على المكان وين قتلوا الشيخ حسني الله يرحمه ويوسع عليه. راها دارهم ليا، هيك هي دارهم. هو المكان وين توفى. حسني الله يرحمه ويوسع عليه. Eh oui، تحت يد الغدر. غادي نقطعو من هنا شوية في الظل. Ça y est، قربنا la pizzeria هذيك، c'est juste à côté. ضربوا فيها بيتزا خويا. ومن بعد كاين واحد البيس هنا، ال P1 toujours. ندو ال P1 ونروحو حتى العقيد باذن الله. Bon، نوصل la pizzeria باش ما نطولش عليكم les DZ. نوصل la pizzeria باذن الله مطلوع تقليدي ساخن. شو القط كي راهي يحس روحه شبعان، يستيكي في روحه، يخبطها بتقيله. مستعرب به، انا مستعرب به. خطوطه تاع قنبيطه راها les DZ، راها الزوج تاع العشيه، 2:05، 2:05. هذيك la pizzeria جاية منا على اليسار، كي شغل راك غادي les falaises. كاينه قهوه، تمشي غير شويه. ديتكم plusieurs fois، رحت مع توفيق. توفيق يبغيها بزاف هادي، mais عندهم une bonne pizza. اللي يبغي، شوف، اللي يبغي البيتزا napolitaine تاع vraiment تاع une pizza italienne، نكونسيكم هاد la pizza، هادي la pizzeria. والله العظيم صدقوني les DZ، ما غادي تقولوا لي ميرسي. راه ليا هابي، يسموها هابي عبسه. كل خاطره نبغي نحفظ صاي مانيش نرفد. راك شفتوني راني نخلط بين juin و juillet، donc ما تجينوش عليا، فهمت؟ انا نقول قطة ما يشبعوش كاع، ما يشبعوش. الله.